أبل تي في 4K النسخة الجديدة حقت 2017 خلينا نتعرف عليها سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبل تي في 4K الجهاز يحمل نفس التصميم الماضي ما تغير، وتقريبا بتواجه صعوبة أنك تفرق بينهم من الشكل فقط. كلهم نفس الجزء العلوي المطفي مع الشعار والحواف اللمعة، لكن في فرق واضح من تحت، في فتحات تهوية أكبر للحفاظ على تبريد المعالج السريع. بالإضافة تم استبدال منفذ USB في الخلف بمنفذ HDMI، وكمان تم تطوير منفذ الإيثرنت بآخر أكثر تطوراً. الريموت اللي تغير فيه فقط أنه صار فيه حواف بارزة على الزر الرئيسي، بحيث يصير تمييز سهل في الظلام لنفس الأزرار تقدر تتحكم فيها. المعالج اللي بداخل الجهاز هو ال A11 Fusion، نفس اللي موجود بموديلات الآيباد برو الجديدة. إعداد الجهاز سهل جداً، أول ما تشغله تدخل على حساب الآي كلاود وانتهى الموضوع. الجهاز لا زال يحمل السوفت وير المميز والبسيط من نسخة العام الماضي لنسخة هذه السنة. الفرق الكبير في الجهاز هو دعمه لتقنية 4K، وهالشيء موجود من سنوات عديدة في بعض الأجهزة المنافسة مثل أمازون فاير، وأيضا نتكلم على نفس الجوجل كرومكاست. وعلى فكرة الفرق بين ال HD وال 4K حيبان معك فقط إذا شاشتك تدعم ال 4K، وهذه نقطة مهمة في قرار شرائك للأبل تي في 4K ولا لا. ولازم يكون عندك شاشة أقل شيء 55 إنش، أقل من كذا ما تسوى فعلا تدفع على ال 4K، لأنك بتكون تدفع أكثر مما تتلقى، وهذا الشيء عام على كل الأجهزة حقات الأبل تي في وأيضا غيرها من المنافسين. الجهاز الجديد يدعم ال HDR10 ويعطيك الألوان أكثر تشبع ولون أسود غامق أكثر، وبالنسبة للكثيرين هالشيء أهم من موضوع ال 4K. والحلو إنه الأبل تي في الجديد دائما حاط على ال HDR ودائما مفعل، وكمان الجهاز يدعم الدولبي فيجن مو أتمس، مع إنه أغلب المنافسين الأرخص يدعمون الأتمس. أبل مخصصة جزء كامل في المتجر حقها لمحتوى ال 4K، وهو كوليكشن بسيطة حاليا ولكن قاعدة تتطور وجالسة تزيد الإضافات عليها، لأنه أسعار محتوى ال 4K ما تعتبر غالية بالنسبة لأسعار السوق، تقريبا نصف السعر، يعني نصف السعر وأكثر. إذا عندك محتوى شاري من أول، المحتوى راح يتم ترقيته في المتجر لل 4K مجانا مع الشركات اللي طبعا متفقة مع أبل على هذا الموضوع. لكن لو خدمة أبل مو موقعة معها وشغلت محتواها 4K HDR، فراح تتم معالجة المحتوى بشكل غريب شوي، وما راح يكون الشكل اللي تتخيله، حيصير في شوية عيوب. لكن على كلامهم إنهم في مفاوضات مع الكل، مثلا نتفليكس ممتاز ولكن HBO Go مضروب، ولكن ما عندنا HBO. يمكن يكون أبل متأخرة في دخولها لمجال ال 4K، لكن الأسعار والعروض اللي تقدمها في هذا الجهاز جدا ممتازة. كمان في مزايا حلوة، إنه يجيك تنبيه لما تبدأ مباراة مهمة في قناة رياضية، ولما يصير خبر سياسي مهم مثلا على قناة إخبارية يجيك خبر، وتقدر تنتقل بين كذا قناة بشكل جدا سريع. كمان تقدر تشوف أكثر من ستريم وبث من قناة رياضية مثلا في نفس الوقت وبدون أي مشاكل. وعلى فكرة محتوى اليوتيوب ال 4K مو مدعوم، في شيء إنه أبل وجوجل بخصوص الفورمات مو داعمين بعض، مو متفقين مع بعض بشكل جدا كبير، وإن شاء الله قريب يحصلون على الاتفاق بينهم وتصير الأمور حبية بين أبل وجوجل. سعر الجهاز نسخة 32 جيجا بايت هو ال $179، وال 64 جيجا بايت هو ال $199. في أشياء رهيبة في هذا الجهاز، بس يظل في أشياء بسيطة لو تسويها أبل بيكون عندها صندوق خارق. ما تحس إنه أبل جالسة تعطي الجهاز حريته في إطلاق كامل طاقته، ناهيك مع علاقات المعقدة بين أبل وبعض موفري المحتوى، بس يظل منتج يقدم شيء جدا ممتاز. وانت اذا جيت تقرر او تتخذ القرار في شراء الابل تي في 4K، اول حاجة لازم يكون عندك شاشة تدعم ال 4K، ولو هي تدعم ال HDR كمان حلو، ولكن لا تتنازل أو تشتري هذا الجهاز إذا ما عندك شاشة 4K، فما أنت مستفيد من هذا المحتوى. بالإضافة إذا أنت محتواك ال 4K اللي موجود عندك بتستخدمه من مثلا نتفليكس، لازم يكون عندك سرعة اتصال تدعم محتوى ال 4K عشان يكون المحتوى اللي أنت تشوفه جدا رايق على هذا الجهاز. فهي معادلة، اتصال كويس، شاشة ممتازة، بالإضافة إلى جهاز زي مثلا الأبل تي في 4K. ونهاية الفيديو وكل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.